المرة هذه رجعت لكم فيديو جديد من المكان المفضل ليا والجميع الفاسيين في فصل الصيف خصوصا، اللي هو سيدي حرازم، وخصوصا واحد الواد في سيدي حرازم، واد هاواي. واد هاواي كيتعتبر من اجمل الويدان اللي كاين في سيدي حرازم. كما كتشوفوا دابا مورايا، دابا حنايا في سيدي حرازم وبالضبط بالقرب من واد هاواي، وكاين هنايا واد كوكا. كما كتشوفوا مورايا كاين الطبيعة، جبال كما كتشوفوا، السهول الخضراء. انتم الخوت كما كتشوفوا دابا حنايا في واد هاواي. انتم كما كتشوفوا، اش كنقول لكم انا، احسن واد سيدي حرازم هو هاواي. انتم شوفوا تبارك الله بالرجال ديال واد هاواي، الماء الصافي تبارك الله. شوف احسن عومه في واد هاواي. كما كتشوفوا احسن عومه هي في واد هاواي سيدي حرازم. شوفوا تبارك الله الجمال ديال هاد البلاصة هادي وكتقاداش. شوفوا تبارك الله، شوفوا الماء صافي حتى كتران. شوفوا تبارك الله، شوفوا مورانا هنايا كاين خونا امين، خونا امين. الخوت هذه هي المغارة المفضلة ديالي هنايا. الله من حسن الحظ ديالنا ان اليوم خاوي، جينا في نهار الاربعاء. تبارك الله ورانا هاد الشويه الصغير هذا، تبارك الله الماء صافي بزاف وسخون في هاد البلاصة هادي. بغينا هاد البلاصة هادي كتبقى 3 دراهم وكتدخل مع هاد الجلسة اللي جالسين دابا عليها 3 دراهم لا غير لا يمكن. هانتوما اخويا شوفوا معايا الجمال ديال هاد المغارة هادي اللي كاينة في واد هاواي. شوفوا تبارك الله معايا شحال صافية وجميلة. هذا هو البلاصة المفضلة ديالي في واد هاواي، هي هاد المغارة الجميلة. شوفوا الجمال تبارك الله، غير 3 دراهم لا على مسكين. كاين اللي كيمشي كل piscine كيخسر عليه 70 درهم ولا يدخلها وما كيستمتعش. 3 دراهم يستمتع بهذا الواد هذا. واد هاواي بالنسبة ليا هو أحسن واد في مدينة فاس. قلبت يا عمي، قلبت يا عمي، قلبت يا عمي، قلبت يا عمي، قلبت يا عمي. ولد عمي الجلالي ولد عمي، ولد عمي الجلية، ولد عمي الجلالي، ولد عمي، ولد عمي الجلية، ولد عمي، ولد عمي، ولد عمي الجلية، ولد عمي، ولد عمي الجلية، ولد عمي الجلالي، ولد عمي، ولد عمي الجلية، ولد عمي، ولد عمي. عليك الخير. امين ولد عمي وحمزة ولد عمي، ولد عمي، ولد عمي، ولد عطاط ولد عمي.